السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، مرحبا بكم في نشرة الأخبار، وهذا أبرز عنوانها: إحباط عملية تهريب للمخدرات بمطار طنجة الدولي. قبل الخوض في التفاصيل، لا تنسى الإعجاب بالفيديو ودعم القناة بالاشتراك ليصلكم الجديد. تمكنت مصالح أمن مفوضية مطار طنجة الدولي التابعة لولاية أمن طنجة مساء أمس من إحباط عملية تهريب مخدرات ضبطت بحوزة سيدة كانت تستعد للسفر. وأفاد مصدر أمني أن عملية المراقبة والتفتيش لمسافرة مغربية تبلغ من العمر 43 سنة أسفرت عن تواجد أجسام مشبوهة بحقيبة المعنية ليتم تفتيشها، وحجز 3 كيلوغرامات من مخدر الشيرة على شكل كبسولات وصل عددها إلى 304 مدسوسة بعناية فائقة في تجاويف داخل الحقيبة. وأضاف المصدر ذاته أنه تم إحالة المتهمة على المصلحة الولائية للشرطة القضائية بطنجة ووضعها تحت تدابير الحراسة النظرية رهن إشارة البحث الذي يجري تحت إشراف النيابة العامة المختصة، وذلك للكشف عن جميع المشاركين والمساهمين المتورطين في نشاط هذه الشبكة الإجرامية. شكرا لكم على حسن المتابعة، وإلى اللقاء.